مساء الخير عليكم جميعا. ما تنسوش تعملوا سبسكرايب للقناة ولايك لو عجبكم الفيديو، وشاركونا بتعليقاتكم لمواصلة جميع قصصنا الرعب. شكرا لكم. أنا بتمنى الموت، حاولت وبحاول وهحاول أنتحر، لكني عارف دايما هفشل زي ما فشلت قبل كده، وده بيكون بسببهم وبسببه. أنا عمرو رأفت، كنت أعمل مترجم بالقطاع بإحدى الجرائد، ومع تمكني من اللغة العبرية جيدا وعن طريق معارفي تم تعييني بوزارة الخارجية المصرية كمترجم لبعض الرسائل والأخبار والتقارير التي نشرت باللغة العبرية، ومن هنا ذاع صيتي وأصبحت من أشهر مترجمين للغة العبرية، وخاصة أنني أجيد الإنجليزية والفرنسية أيضا. ذات يوم قابلت عضو مجلس الشعب وأصبح صديق لي منذ أيام، وأخبرني بأن أخيه رجل أعمال شهير ويريد ترجمة كتاب من اللغة العبرية إلى اللغة العربية، ولكنه لا يريد أن يعلم شخص بذلك الأمر، وبالمقابل سأحصل على ما أريد من أموال. قلت له متعجبا: ما أريد بمعنى ما أريد؟ قال لي: نعم، ما تريد. وبالفعل تحدد موعد بيني وبين أخيه، وتقابلنا في مكتبه، وبدون مقدمات قال لي: شوف يا أستاذ عمرو، أخويا مختار لما قال لي إنه صديقك وإنك شخص أمين وهتحفظ السر، وافقت على طول إنك أنت بس اللي تترجم الكتاب، وزي ما هو قالك المبلغ اللي أنت هتحدده هكتبلك بيه شيك، لكن أهم حاجة الترجمة تكون مظبوطة جدا، والأهم طبعا السرية. بصيت له بصة اندهاش، قلت له: بس غريبة يعني، هو ايه الكتاب اللي ممكن حضرتك تدفع في ترجمته أي مبلغ أطلبه؟ نظر لي نظرة لا معنى لها، ثم قام من مقعده وذهب نحو الخزانة التي كانت بنهاية غرفته، وقام بفتحها ثم أخرج منها شيء، ثم قام بقفل الخزانة مرة أخرى، واقترب مرة أخرى من المكتب ووضع ذلك الشيء الذي أخرجه من الخزانة أمامي. وعندما نظرت إلى ذلك الشيء وجدت كتاب قديم غلافه الخارجي بني رمادي، مرسوم عليه نجمة خماسية ونجمة ثلاثية متداخلتين، وأسفلهم رسم الوجوه مرعبة وليست آدمية بالمرة. والمرعب بتلك الوجوه هي أنها كانت تصرخ وكأنها تتعذب، والأكثر رعبا هو أن تلك الرسمة مجسمة بدرجة كبيرة، بحيث أنني عندما رأيتها تخيلت بأن هؤلاء الأشخاص حقيقيين. وأسفل تلك الرسمة عنوان الكتاب الذي كان مكتوبا باللغة العبرية، وترجمته باللغة الإنجليزية هي إنوخ، وباللغة العربية إينوخ. أمسكت الكتاب بيدي وقمت بفتحه، وهنا تحدث لي الرجل قائلا: أيوة يا أستاذ عمرو، هتخلصه إمتى؟ نظرت إلى الكتاب وقمت بفتحه، ونظرت إلى آخر ورقة لمعرفة عدد الصفحات، والتي كانت تتجاوز 500 صفحة. وهنا نظرت للرجل وقلت له: مش أقل من شهر. مد يده بعلبة فخمة على مكتبي وأخرج منها سيجار وأعطاه لي، ولكنني تمنحت وقلت: لا لا، ألف شكر يا فندم، أنا ما بدخنش. نظر لي ثم أشعل السيجار ليخرج منه دخان كثيف يحجب ملامح وجهه، ثم قال: شهر كويس مش بطال، وأحب أقولك كمان إنك هتاخد عربون قبل ما تبدأ شغل. ثم أخرج دفتر الشيكات من درج مكتبه وكتب رقم ما على الشيك، ثم اقتطعه من الدفتر وأعطاه لي. أمسكت بالشيك ونظرت باندهاش وتعجب للرقم المكتوب، إنه 500,000 جنيه مصرية. نظرت إلى الرجل باندهاش: 500,000 جنيه؟ نظر لي نظرة تكبر ممزوجة بالسعادة، ثم قال: إيه قليل؟ أمسكت بالكتاب والشيك وقلت له: ده كتير وكتير جدا كمان. اعتدل بمقعده وقال لي: تمام، نبقى كده متفقين يا أستاذ عمرو. علشان تطمن أحب أقولك إن هيوصلك شيك بنفس المبلغ بعد أسبوعين، في المقابل هكون أخدت منك نص الكتاب مترجم بالعربي، وبعد ما تخلص ترجمة الكتاب هيبقى ليك الحق إنك تطلب المبلغ اللي أنت هتطلبه، حتى لو عديتها 10 مرات. أنا ما عنديش أي مانع، بس المهم تترجم الكتاب يكون عندي بعد شهر. أنهيت حديثي مع ذلك الشخص المجنون بوجهة نظري، كمان الذي يعطي لشخص ما 500,000 جنيه كعربون لترجمة كتاب. ثم عدت إلى منزلي ودخلت إلى مكتبي ووضعت الكتاب وبجواره الشيك،
ثم خرجت من المكتب لتناول العشاء مع زوجتي وابني، وبعد أن انتهيت من العشاء أخبرت زوجتي بأنني سوف أقوم بعمل هام ولا أريد الإزعاج. ثم دخلت مرة أخرى إلى غرفة المكتب وأحضرت أوراق بيضاء وقلم وأمسكت بالكتاب، وبدأت بتصفح الكتاب من الصفحة الأولى والتي كان مكتوب بها اسم الكتاب، ثم الصفحة الثانية والتي كانت بها مقدمة باللغة العبرية وترجمتها باللغة العربية الآتي: يا من سوف تقرأ ذلك الكتاب، لا تنطق أسماءهم ولا ترسم طلاسمهم حتى لا يحضرون، فإذا حضروا ستصبح حياتك جحيم تتمنى نهايته بموتك، ولن يحدث ذلك حتى يذهب الكتاب إلى شخص آخر ويمتلكه بإرادته. أما إذا أردت التجربة والتحضير فعليك بنطق الأسماء ورسم الطلاسم التي سوف تجد بدايتها من الصفحة المقبلة. قمت بكتابة تلك المقدمة، وبعد أن انتهيت قمت بطي الصفحة لقراءة الصفحة التالية التي كان مكتوبا بها باللغة العبرية ذلك الكلام الذي كنت ترجمته بالعربية: الخادم الأول للمخلص، مالك على عرش الدماء، قاتل الأهل والأقارب وجالب اللعنات، طاعته واجبة، فهو الخادم المفضل لدي، حامل الضياء، دمرياط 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 دمرياط. اندهشت من كتابة الأسماء 5 مرات متتالية، ولكنني كتبته لأنني أترجم فقط، وليس لي الحق فأن أسأل عن ما هو المكتوب. ولكن ما أثار فضولي ذلك الشكل الهندسي الذي كان مرسوما أسفل الاسم، والذي كان على شكل دائرة بداخلها نجمة خماسية، وحول النجمة الخماسية خطوط ينتهي كل خط منها بدائرة صغيرة، وتكون بداية الخط في نقطة تماس داخلية مع الدائرة. قمت بترجمة ذلك الكلام المكتوب أعلى الشكل الهندسي، ثم قمت برسم الشكل الهندسي أسفل الكلام، وعند انتهائي من الرسم سمعت صوت زوجتي وولدي يصرخون من الخارج. قمت مسرعا من على كرسي مكتبي وتوجهت إلى مصدر الصوت الذي كان يأتي من غرفة نومي، وذهبت إلى الغرفة التي كان بابها مغلق، وعندما أمسكت بالمقبض وقمت بفتح الباب انقطعت الكهرباء تماما، وتبدل المشهد من حولي إلى ظلام تام في جميع أنحاء الشقة إلا غرفة النوم. فبينما كان الظلام يعم المكان، كانت غرفة النوم بداخلها عالم آخر، مما دفعني إلى الدخول إليها، وإليكم وصفها والذي كان كالآتي: الغرفة أصبح بابها مدخل إلى عالم آخر، عالم مكون من جبال وأراضي صخرية سوداء يمر من بين شقوقها أنهار وشلالات من الحمم البركانية. وبنهاية إحدى طرق الجبال كان هناك شخص طويل القامة يجلس على الكرسي مرتفع، اقتربت منه لأراه، وكان وصفه كالآتي: كان طويل القامة، أصلع الرأس، عيناه حمراوتان، وجسده يملأ الدماء، ويجلس على عرش مصنوع من الصخر، ويسيل من ذلك العرش دماء كثيرة، وأسفل ذلك العرش كائنات صغيرة تشبه القرود في الحجم وشعر الجسد الكثيف، ولكنهم أبشع وأفظع. والأبشع من ذلك أنهم كانوا يأكلون من رؤوس آدمية تفترش بها الأرض أسفل ذلك العرش. اقتطع المشهد صوت صراخات زوجتي وولدي من خلفي، التفت لأرى سبب صراخهم، وعندما التفت وجدت زوجتي وبجانبها رأفت ابني، وهما معلقين من أقدامهم بواسطة أحبال حديدية على إحدى الجبال، ورؤوسهم مدلدلة للأسفل. حاولت الاقتراب منهم، ولكنني سمعت أصوات تلك المخلوقات الصغيرة من حولي يشكلون دائرة، كلما حاولت الخروج منها يخدشني أحدهم بمخالبه الحادة. حاولت أن أقاوم وأن أخرج من تلك الدائرة وأنا لا أستطيع، قد أصيبت أقدامي بجروح بليغة أجبرتني على الجلوس أرضا. جلست على تلك الأرض الصلبة الساخنة وأنا أنظر بأسى وألم إلى زوجتي وابني المعلقين أمامي، ثم أنظر إلى أقدامي التي تنزف بغزارة، ثم نظرت إلى هؤلاء المخلوقات القصيرة التي لم يتجاوز طولها المتر الواحد، وقلت لهم وهم ينظرون لي بأشكالهم المفزعة: انتوا بتعملوا فيها كده ليه؟ وعندما سألت ذلك السؤال سمعت صوت أقدام يأتي من خلفي، نظرت نحو ذلك الصوت الذي كان مصدره ذلك المخلوق العملاق الذي قام من عرشه وفي طريقه إلى زوجتي وابني. وعندما وصل إليهم أخرج من إحدى شقوق ذلك الجبل سكينا كبيرا، يديه من حديد وسلاحه من نار،
ثم قام بقطع رقبة زوجتي، ثم أمسك الرؤوس بيديه وهو يبتسم ابتسامة المنتصر. صرخت بكل ما أوتيت من قوة، ولكنه لم يهتم ولم يتأثر، واقترب مني وقال جملة واحدة: حضرت لك ونفذت عهد الطلسم. وحينما أنهى جملته تبدل المشهد مرة أخرى، لأجد نفسي بغرفة نومي وقد عادت إضاءة المكان، وأمامي زوجتي ورأفت ابني وهم معلقين من أرجلهم بواسطة أحبال بالسقف، ولكنهم مقطعين الرؤوس وتنزف أجسادهم بغزارة على الأرض. صرخت وأنا حتى الآن لا يريد عقلي استيعاب ما حدث ولماذا حدث. حاولت القيام من على الأرض ووجدت أقدامي تنزف بغزارة من أثر الجروح المتسبب بها مخالب تلك المخلوقات الصغيرة. تحملت على نفسي حتى وصلت إلى الهاتف وقمت بالاتصال بالشرطة، ومن بعد ذلك شطبت عن الوعي من حول الصدمة ومن كثرة النزيف. فقدت الوعي لأستيقظ وأجد نفسي على سرير بالمستشفى ويداي مقبلتان بالسرير. نعم، أنا الآن متهم بقتل زوجتي وولدي. وبعد أن مرت عدة أيام وشفت أقدامي من أثر الجروح تم تحويلي إلى السجن، وبعد عدة شهور حكم علي بالسجن المؤبد. وأنا الآن فقدت أسرتي ووظيفتي وحياتي، وأصبحت سجينا قاتلا في نظر الجميع، ولكنني بحقيقة الأمر مظلوما ومجني عليه. ولكن الأمر الغريب أن في أول يوم لي في السجن سمعت ليلا صوت ينادي باسمي يأتي من أسفل السرير. نزلت من على السرير ونظرت إلى أسفله لأجد ذلك الكتاب الذي لا يريد مفارقتي. وبعد أن مر عامان من السجن والظلم والحزن والألم والكوابيس التي باطلها ذلك الشيطان المدعو بمرياض، والذي كان يقول لي بكل ليلة إنني بحصولي على الكتاب ومناداتي لاسمه ورسمي لتلصمه أصبحت خادمة، وذلك بعد أن ضحى بأعز وأقرب أشخاص لقلبي. وبعد مرور عامان وفي يوم الزيارة جاء صوت المسؤول عن الزيارة مناديا باسمي: عمرو رأفت، في زيارة علشانك. تعجبت من الأمر، لأنني ليس لي أقارب ولا أهل بعد وفاة والدي ووالدتي. لم أكن أملك في الحياة إلا زوجتي وولدي. هربت إلى غرفة الزيارة، والعجيب في الأمر إنني وجدت الزائر هو ذلك الشخص الذي أعطاني الكتاب، والذي عندما رأيته أردت أن أقتله، ولكن كان الحاجز الذي بيني وبينه يمنعني من أن ألمسه. نظر لي وتحدث قائلا: سامحني يا عمرو يا أخويا، أنا برضو حصل لي اللي حصل لك، وقتلت مراتي وولادي، لكني دفنتهم ومحدش يعرف هم راحوا فين، وده لأني عندي خدم ورجالة ومساعدين كتير. لكن انت حصل لك اللي حصل وبلغت الشرطة، واديك اهو دخلت السجن، وللأسف كان السبب الكتاب اللي انا اديتهولك، واللي كان السبب في ان حياتي اتحولت لجحيم. وعشان الجحيم ده ينتهي كان لازم حد ياخد الكتاب بإرادته، ويكون حد بيعرف عبري كويس جدا زي حالاتك كده، ويقدر يقرأ اسم الخادم الأول ويرسم تلصمه، وساعتها بس اللعنة والكوابيس والكتاب هينتقلوا مني ليه. وما كانش في حد أنسب منك عشان أنقله اللعنة، علشان ما تظلمش أخويا اللي هو صاحبك. هو كان فعلا معرفش غير إن أنا معايا كتاب ومحتاج أترجمه. قطعت حديثه قائلا: صدقني أنا ههرب وهدور عليك وهقتلك، دم مراتي وابني في رقبتك. نظر لي وابتسم ابتسامة متصنعة وقال: صدقني مش حل انك تهرب، ولا حل انك تخرج من السجن، ولا حل انك تقتلني، لانك لو عملت كل الحاجات دي برضو هتفضل ملعون ومش هتعرف تنام، وهتفضل بتحاول تنتحر زي ما انا حاولت ومش هتعرف. بس عارف ايه الحل الوحيد؟ الحل الوحيد انك تعمل زي ما انا عملت، تدي الكتاب لحد تاني يكون بيعرف لغة عبري كويس، وهو فضوله هيخليه يقرا الاسم ويرسم الطلسم، وساعتها اللعنة هتنتقله. وهو فضوله هيخليه يقرا الاسم ويرسم الطلسم، وساعتها اللعنة هتنتقله وهتسيبك، وممكن ساعتها يكون في امل انك تعرف تعيش. وخليك فاكر 3 حاجات مهمة جدا يا عمرو. اولا، انت خدت الكتاب عشان تترجمه ومسألتش اللي جواه بسبب الفلوس، واللي خلتك تاخد الكتاب بمزاجك، وده خلاك ملعون وخلاني انا اعرف اعيش الايام اللي فضلالي في الدنيا في امان. وثانيا، لو تخلصت من اللعنة وخرجت من السجن او هربت، فحاول ما تدورش عليا، لانك مش هتلاقيني، عشان انا النهارده مسافر ومحدش يعرف انا رايح فين، ولا حتى اخويا. حاول تخلص من الكتاب، لانك لو مخلصتش منه هتفضل كده كل يوم تأنيب ضمير
وكوابيس، وهيخلوك تتمنى الموت، ومش هتموت ولا تعرف تنتحر برضه. أنهى الرجل حديثه وذهب. والآن بعد مرور عدة أعوام، وبعد محاولات عديدة من التخلص من الكتاب بإلقائه خارج أسوار السجن، كانت كل يوم تلك المحاولات تبوء بالفشل. في نهاية اليوم أجد الكتاب أسفل سريري. ولكن اليوم بعد أن أعطيت الكتاب لجند مثقف من حراس السجن، أخذه ولم يعد هو ولا الكتاب منذ 10 أيام. وبعد أن تأكدت من أن اللعنة انتقلت إلى الشخص آخر، أصبح من حقي أن أقوم بالانتحار. ولكنني استيقظت بعد محاولة انتحار جديدة فاشلة، ووجدت نفسي بمستشفى السجن، وبجوار ذلك الجندي، وبيده الكتاب الذي ما زلت أحاول أن أتخلص منه كل يوم بإلقائه خارج أسوار السجن. لعل أحد ما يجده ويقوم بترجمة ما فيه، ويقوم برسم الطلسم، ويقوم بنقل اللعنة إلي. تلك اللعنة التي حولتني من مترجم إلى خادم للشيطان، وملعون ومجرم في نظر الجميع من حولي. ولكن عزيزي القارئ، عندما تقرأ كلامي هذا فاعلم جيدا بأنني الآن قد تخلصت من الكتاب، وأن تلك هي مذكراتي التي بداخله، وأنك الآن ملعون ومالكا له، وعليك بإعطائه لشخص آخر يرغب في الحصول عليه بكامل رغبته. وأنا الآن أحمد تلك أوراق وجدتها في ذلك الكتاب الذي وجدته أمام أسوار إحدى السجون، وذلك بعد أن ترجمت ما فيه، وبعد أن رسمت الطلسم، وأصبحت خادم ملعون لذلك الشيطان، قاطع الرؤوس، المدعو دمرياط. ومن حسن حظي إنني شاب فقير حاصل على بكالوريوس آداب، ولكني عاطل ولا أعلم، وأعيش وحيدا بعد وفاة أبي وأمي، وليس لي أسرة لكي يقوم بقتلها، ولكنني أريد النوم، وأريد أن أنقل اللعنة إلى شخص آخر. فاحذر يا من تسمع تلك القصة من أن تجد يوما ما كتابا اسمه إنوخ، أو من أقابلك ذات يوم وأعطيك ذلك الكتاب هدية، أو من أرسله إليك مع مذكرات عمل رأفك بطرد إلى منزلك. شكرا لك، فاللعنة الآن سوف تصبح بين يديك، وأنا سوف أنجو قريبا. سوف أنجو حقا.